طامي حوات كمية لهم دحند لهم كلهم ناي فيسبوك محازتي ناي تيك توك محازتي كمية لهم دحند لهم كمية خوان لهم I hope تصفى قبركا كلهم صبوك تهلو لو ما عالتني إشتي ما الأخذ اللاتني الساخة انتايا بزعبا سمارت سكيل سمارت سكيل انتاي مالتيو ويكاني كمي قرناينا أكالاتنا خن عقونو زلنا كمي قرناينا سبحي أو أكالاتنا دلوخن رهو زلنا دقنا كمي قرناينا بوديفات ناتنا عندنا نفسنا سنابي قصات خيدالا كمي قرناينا خنفولت زلنا بزعبا سمارت سكيل حانتن إشتيك نبروكم نحنا بروجرام قدم 2024 زنبره مانوالي نيرو مانوال كلكم كله حدا سب كبدوتي يقنس كبدوتو مسقنسه خاني قال 30 قنس قال 4 قنس قال 5 كيلو يقنس قال 30 كيلو كوكم خطا كم تزقنسو تسب ابريشيت نغبرو نفور قلمتات لنا تعشم نغبرو نيرنا حجيين كوم يكون اندلت بروجرامنا اور فليز غبرو حدا ነገር እንታይ ዘሎ ሕጂ ብዛዕባ ፋት ኣብ ኣካላቱ ሲ ክንደይ ዝኣክል ስብሒ ኣለዎ ኣብ ኣካላቱ ዘሎ ስብሒ ከመይ ገሪኡ ክቅንሶ ዘለዎ ብዛዕባኡ ዝምልከት እዩ ዘለና ማለት እዩ ሕጂ ቅድምናኡ ምሕላፈይ ግን ብዛዕባ ስማርት ስኬል ንእሽተይ ኢንፎርሜሽን ክበኩም ስማርት ስኬል እንታይ ማለት እዩ እዚኣ ስማርት ስኬል ማለት እዚኣ ማለት እዩ እዚኣ ምናልባት ትሪእዋ እንድሕር ኣለኹም ልሕከምኩም እዚኣ ስማርት ስኬል ትበሃል ني بودي فات مولو أكلاتنا التعقنا يا سمارت سكيل مولو أكلاتنا التعقنو إياه إزي أخمي جري أتعقنو كمي جري أتعقنو ترايلنا كندي إذا أكل أب نفسنا سبحي علو كندي إذا أكل أب لبن سراورنا لبن كندي إذا أكل سبحي لنا كندي إذا أكل بودي فات أب أكلاتنا كندي إذا خوون علو إندجنا خاني اتزلنا يا خبدتن إتا نفسنا انتاي تبلالان أمونغون عدمينا كي ترفين نعو تشيك تقبر مالتي قد مخلطة شحر 24 زنبرنا بروغرام مانوالي نيرو حدثة كبدوتو يغنس كنز خبدت كأنيس الله يلنا صبو أبشيت بدعام نفعل بلو نيرنا حجيجين كوما ايكونن كندي زاكل نتقودا ازخون السبحي كاو أكالات كأنيسكا كندي زاكل أكالات كاسي انتاي تبلالا بساعة زي نابنت مجمرة حدا سب كجمر كله ود 30 عامت كله ود 4 عامت انترا سبنوتو تبل انترا نيرا ابز بروجرام كنيسو مسكده خاني ود 30 اندحر إلاتو زي حدا صبو نغاريو كلاي نغر كاني كنوتات طعنو خخمي يالو كنوتات طعنو تغيرو دوم كل نغر سبح مسكنس كا خبدت كا تقنس سبح مسكنس كا كبدت كا تقنس مالتي سلازي دك حاوبي ابز ساعات زي بزعبا سبحي كمي يغرو سبحي حدا سب يقنس كمي يغرو طنق نايت كبدت دهونه سبحي كمي يغرو يقنس يزلو تي بروجرامنا مالتي قرب بزعبا كبدت مبزحته سب كبدت يقنس دليه كبدتي لعل سلاز خدس كبدتي يقنس دليه بل نحن حج بزعبا كبدت ايكوننا انت مجمريا نحاسبه كبدت معسنا نحسب نيرنا قدم 2024 زنبرلو بزعبا كبدت نحسب نيرنا شعوب زعبا خبدت نحسب نيرنا حجيجن كومي كنا نحسب زلنا كبدت نقر مقدخا عستارير كايت خيد نقر مقدخا تمالي كايت خيدي حج زلوجين فات كمي قركا تقنس كمي قرنا اب اكلاتنا زلو فات نقنسو اتفات مسقنسنا يوم اتكبدت كام بعلو يقنس مالتي بعلو يقنس اب ساعات زي بزح سب بزعبا كبدت يتشجر زلو كمي جري خبدتي يقنس كمي جري طعناي كحلو زخل كمي جري كله سب اب جوجل قالي تابلت وسد قالي ترك خير سبح خنس بتفلالي من قد زي غبره سب يبلو معناته مفتحيتات سلازدلي اتمسرتاو مفتحين كمي جركا اخا اماغاغبا خاي عريخا كمي جركا اخا بلعل لخونه بروتين لعل لخونه فايبرن اب غزخا زولو مغبي تطقيمكا كبدتكا تقنس ازيت مسرتاوي تابلت وسد تركو خيد قلا خيد اسو مفتحة ايكونن مفتحي اتا مجمريا خنقبرا زلنا مجمريا نخلهم بزعبا سمارت سكيل كنبروكم اواخلهم مجمريا كندي زاكل سبحي اب سمنت كابلو ازفلوطو بدحري زلخا كمي غركا خنت سبحي خطقنسو تخيل كمي غركا طعنها تحلو تخيل نزيتات يزو تي بروجرام نازل بمالتي كم زعدي ما زبلكو المحلتش عن 24 زنبرنا بزعبا كبدتنا نحسب نيرنا حجيجن
أرحل أبيلنا خيدنا لنا بزعبا كبدت ديكوناس مسرتاو طعنا اتسب كندي زاكل سبح اللو بومن تركاني شكر الله وديو شكر قطر خلتول الله وديو بركو يحموديو حقو يحموديو بسنك خبدت قانزا ناي برك الله وديو فرسدانغا قانزا الله وديو نزون كلهم زياتهم نفتشنا يم نخيد نزياتهم كلهم نفتشنا يم نخيد نزيهم مجمري عينا تشيك نقبرهم مجمري تشيك نقبرهم كلنا خاني بيني تقرنا عينا تشيك نقبرهم بزيا سمارت سكيل زيا إذا عادي مخاريكم تصنحكم زيا بينا نرخبان ترايلكمني ወይ ኣብ ኣማዞን ኦርደር ክትገብርዋ ትኽእሉ ኢኹም ወይ ከዓኒ ኣብቲ ዘለኹም መዓዲ ኣብቲ ናይ እንዳ ኤሌክትሮኒክ ኣብ ቴሌቪዥን ፍሪጅ ገለ ዝሽየጠሉ ኣብኡላትኩም ኦርደር ግበርዋ በዚኣ ጌርኩም ከዓኒ ንነብስኹም ከዓ ቸክ ትገብርዋ ማለት እዩ እንድሕር ደሊኹም ቴሌፎነይ ኣብ ላዕሊ ክገብረልኩም እየ ሊንክ ሃበና ተራኢልኩምኒ ኣበይ ትረኽብዋ ነዛ ስማርት ስኬል ክነግረኩም ንኽእል እየ ሓደ ነገር እንታይ ይርዳእ ንመስለኩም ኣነ انت ابز ساعات زي سب كبدت اندحر الله اندحر كوينم كم يقري كبدت تقنس بزح يدسعر سيكون زد ليكا دل ليكا بزعبا تتنقخ تفتح زلك تتنقخ اني سبح باكلات كالو عاده ود تبعتي كونه زغبو 15% اب اكلات بودي فات كل وزلو انت دا كاب 15 لعلنا ب 30 ناب 4 كيد كان اندحر الله اندحر كونكا حميم كالخا نفسها حميم الله مالتي حنت قال انستيتي بودي فاتنا تخندي كون دلو 25 يكون دلو ناب 20 شوعتن 20 شومتن 20 شعتن 3 4 ندحر كيدا ندحر الله خاني حميمه الله مالتي سبنتكي حميم كلخي مالتي سلازي ازينا مجمريا تشيك نغورزا از كل سب دك 24 25 شكر حميمم كوليسترول حميمم بزحدن تباهيلدو ኣብ ልብኻ ስብሕለካ ኢልና ሓኪም ደ እዚ ኩሉ ሰብ ከምዚ ልዝመጽ ዘለና ባና የድዮ ነይሩ ዶ ክኸውን ግብኦ ዶ ተራኢልኩም ክኸውን ኣይግብኦን እዩ ነይሩ መጀመርያ ስብሒ ብኣካላትና ድሎ ቸክ ንገብሮ ስብሒ ቸክ ጌርና ከዓኒ ክብደትና ከመይ ገይሩ ክቕንስ ይኽእል ኣብኡ ክንነግረኩም ንኽእል ኢና ነዚ ዝምልከት ኩሉ ግዜ ፕሮግራምና ክፉት እዩ ኣብ ዘለኩም ቴሌፎን ገድፈልኩም እየ ደዊልኩም ክትረኽቡን ትኽእሉ ኢኹም ካልአይት ምስ ኣባኸ ኣለኹ ከስምረላ ዝደሊ እንተ ዳ ሓደ ሰብ ኣብቲ ፕሮግራም እንድሕር ኣትዩ እተን መጀመርያ ኣብተን 25 መዓልቲ ክንደይ ዝኣክል ስብሒ ዝቕንሶ ክንደይ ዝኣክል ስብሒ ይቕንስ ክንደይ ዝኸውን እዩ ዘለዎ እሱ እዩ ዝውስኖ ንፉዕ ዲቲ ሰብ እሱ እዩ ዝውስኖ ብደረጃ ክብደት ግን ኣብኡ ከለኹ ነግረኩም ብደረጃ ክብደት ብኪሎ ክነግረኩም ሓደ ሰብ ኣብ 25 መዓልቲ ካብ 8 ስጋብ 12 ኪሎ ክቕንስ ይኽእል እዩ በቲ ፕሮግራም ድሕር ተኸታቲልዎ ማለት እዩ ክቕንስ ይኽእል እዩ ስማርት ስኬል ንሕና እቲ ክብደት ኣይኮናን መጀመርያ ታርጌት ንገብር ታርጌት ነቲ ዓንዲ ተሰኪምዎ ደሎ ነቲ ክብደት ተሰኪምዎ ደሎ እቲ ስብሒ እዩ ከመይ ገርና ኢና ነቲ ስብሒ ነጉድሎ እቲ ስብሒ ምስ ጎደለ ከዓኒ ብምሉኡ እቲ ክብደት ሓንሳብ ኣይፀንሕን እዩ መብዛሕትኡ ሰብ ሕጊግ እዩ ዝብል ገለ ጾሙ ይሓድር ገለ ሳላጣ በልዕ ገለ ሓንቲ ግዜ እኮ እየ ዝበልዕ ኣይበልዕን እኮ ገለ ትሬኒን ሓነግ ይገብራ ነዛ ነፍሱ ትሬኒን ክንደይ ፐርሰንት እዩ ዝሕግዘና 20% ይሕግዘና ኣመጋግባ ክንደይ ፐርሰንት ይሕግዘና 80% ነቲ መሰረታዊ ገዲፍና ኣብቲ ቀንጠመንጢ ኣብኡ ንኸይድ ኣለና ስለዚ መሰረታዊ እንድሕር ደሊኹም መሰረታዊ ጥዕና እንድሕር ደሊኹም ኣብዚኣ ቴሌፎነይ ክገድፈልኩም እየ ሕጂ ዝጅምር ፕሮግራም ውን ኣለና ምሳና ሓቢርኩም ክጅምሩ ትኽእሉ ኢኹም ካልእ ክብደትኩም ትውስኹ تحت خبدات اندحر اللهم وين تحت خبدات ندلو سب اندحر كوين وين تحت خبدات مخان وين نايتعنا صقامي تحت خبدات اندحر الله خوين نايتعنا صقام الله كمالت نت مترون 7 اندحر قومات كان اندحر كوينو 5 تمزن اندحر الله خونكا زوين نايتعنا صقامي زوين كمي غيرنا نفتح نخيل ابت بروجرام لكم تعنا اوربت نايت انسات ناي حراسات ناي كل بروجرام ابز زيله بروجرام يلن سلازي يار ويلكم تعنا سرح دلي ابتعنا يسرح دلي ازبل سب ندحرالو ندحر كوينو نخلو سب كفوتيو مجمريا جن سمارت سكيل كتقومو عليكم ثانك يو مساي سلازناحكم يغني لي